السلام عليكم شباب. فحل 2016 من حمام البطل الكويتي الداهوم. طير وسطاني بس يابس. بيها شغلة بعيونه كلش حلوة، شوية تكون مميز. داهوم 2016 ما شاء الله، طير وسطاني بس كلش يابس شباب. داهوم 2016 الاب من حمام الكوبمان، يصير حفيد الثاني ناشيونال، وبت وابن ابن الثاني MBO على 8626 و12 ناشيونال على 15252 و82 ناشيونال على 9000 على 99 وعلى 9900 و 99000 99104 و104. بسم الله ما شاء الله. الأماية هم من حمام الكوبمان، من حمام الكوبمان وخط الكانيمال مال دريك فان ديوك. يعني الاب حفيد الثاني ناشونال، والطير حفيد السادس MBO 12 ناشونال 82 ناشونال. بسم الله ما شاء الله. والأماية من حمام الكوبمان والدريك فان ديوك خط الكانيبال، داهم 2016. تحياتي.